دخيلك يا ابراهيم، صبرت علي كل هالايام، اصبر علي شوي. حاج ترجاني يا ابو عادل، حاج الله يرضى عليك، انا عملت اللي علي، ما قصرت بحقك يا اخي. شو بدنا نعمل عصام؟ اسمع مني اخي، خلينا نأجلها لبكره الصبح. لا اله الا الله، لا اله الا الله. يلا روح على البيت وانا رايح على بيتي. يلا تصبح على خير. انت من اهله. امشي. صدقني ما تأمن معي. ما بيصير هيك يا ابو عادل، ما بيصير. انت وعدتني ترد لي ديناتي من جمعتين، ولهلا ما شفت منك شيء، ولاحقني لدينك ليرتين كمان. تسلم لي عينك يا ابراهيم، حالي رح ينفضح بالحاره. والله مرتي مريضه والاولاد ما عندهم شيء ياكلوا. انا ما عندي استعداد بحتر مصاريه هون وهون، انا فرشتك اكثر من مره، اما هلا ما عندي، ما عندي يا اخي، والله ما عندي. دبر حالك، رد لي ديناتي بسرعه يا ابو عادل. طيب انا بمهلك 10 ايام، منيح؟ رد لي ديناتي بعد 10 ايام يا اخي، خاطرك، تصبح على خير. مع السلامه. لوين رايح يا ابو معتز؟ لسه هلا اجيت. راجع شق على ابي بالدكانه، بدي اشوف شو صاير بحالته هالمسكين، شو صاير؟ ابعت له قطو لسان، ابعت له قطو. في شي يا بي؟ لا يا بي، بس حبيت اطمن عليك يا بي، بدك شي؟ عاوز شي؟ ابي الله يرضى عليك، روح هلا انضب عند امك واخواتك، يلا. لك شو عم تسوي هون؟ حروق يلا. امرك يا بي، امرك، تصبح على خير. انت من اهله والله. شو بنا ابو العز؟ اهلين وسهلين عمي ابو ماجد، اهلين وسهلين. شو بلايكو؟ ايه ايه والله بعتني ابي مشان اجيب له كم غرض من الدكانه. قفلت الغال مزبوط؟ لكان لكان كله تمام عمي ابو ماجد، الله يعطيك العافيه. الله يعافيك.